اليوم جيتكم بواحد الوصفه اللي فعاله البنات الكحه. قسما بالله الا غزاله. انا العام اللي فات ما خليت ما جربت، كانت قتلاتني الكحه، كنبات فايقه الليل كله، ما خليت حتى شي سيرو. عرفتي السيروات اللي شغنقول لك اللي ما عارفينهمش الناس، مشيت الفرماسيان عطاهم ليا خديتهم، باش نقول لك قهرتني، كنبات فايقه الليل كله. اللي حتى جربت هاد الوصفه البنات وقلت اليوم والله تنقاسمها معاكم. كنحتاجوا البنات فيها زريعه الكتان والحبه السوداء والحليب والعسل. العسل حر، ضروري يكون العسل حر، واللي ما عندهاش العسل الحر تقدر تعوضو بحاجه وحده كما كنت كندير انا، تقدر تعوضو بالزمزامي، العسل الزمزامي، من غير ما تديريش عسل اخر، يا اما الحر يا اما الزمزامي. كهاد المكونات كنشدهم البنات بحال دابا انا يلاه جبتهم، هما باقيين ما منقيينش، كنقيوهم، كنقيو الحبه السوداء وكنديرو كل وحده في بواطه وكنطحنوهم بعدا، عاد كنخويوهم في بواطات. وملي الليله البنات ملي تبغي تناسي تعشى تبغي تناسي، ديري كويس ديال الحليب فايض، حطيه، ديري فيه معلقه صغيره البنات قد هكا، ديري معلقه صغيره من هنا معلقه صغيره من هنا، كتشديها كديرها في الحليب تتحليها، ما كديريش السكر مره، كتتحليها بهذا، كديري فيها البنه ديال السكر بالعسل، كتحركي ديك المعلقه الصغيره قد هكا حتى هي ديال العسل الحر، كتحركيها في الحليب وكتشربيهم البنات وكتغطي وكتنسي. قسما بالله الكحه لديك الليله كتهمد، هذا راه دقه بطله. كاين عندي واحد الوصفه اخرى ثاني ديال الكحه غير بجوج مكونات، ولكن ماشي بحال هذه كتستافدي منها حتى انت، يعني ملي كديري زريعه الكتان راكم عارفين الفوائد ديالها، الحبه السوداء حتى هي، لا سيما ملي كنضيفوا لهم حليب دافي وكنضيفوا لهم العسل الحر، راه كتستافدي منهم، حتى الجسم كيستافد من داكشي. هذه البنات راها افيكاس، اللي فيها الكحه يا البنات ما تعقش عليها، ديما وقت البرد ديرها، وما تخافوش على الدراري الصغار. عاد تقولي لا الصانوج سخون صعيب، لا البنات، انا بنتي عندها 8 سنين دابا، العام اللي فات كنت كنعطيها ليها، ولكن تقدر ديك 4 سنين 3 سنين لا، كندير ليها بحال هاد المعلقه، كندير لها بحال كندير لها النص ديالها، انا كندير معلقه كامله كندير لها النص، كنحركها وكنعطيها في الليل تشربو، كانوا كيموتوا عليه في الليل، هي تقول اري واختها تقول لك اري. والله القسم البنات انا ما نقولش لكم شي حاجه اللي ما كنتش مجرباها. والعسل ها هو عرفتي زوين، جاب واحد السيد كيبيعو، يجيبو من موريتانيا، ها هو شفتوا البنات كي داير، ها والله القسم الا كنتو قراب غتشوفوه. شوفوا يا البنات هانتوما غزال يا البنات، وفيه الشهد لداخل، وضاقوه ناس تما وداكشي وقال لي زوين. تلاقات ليا البارح نيت مع خديت الفلوس من الخدمه وهذا وانا ناخذو معايا، مع انا ديجا عندي داك المشكل ديال الكيسات. يلا ان شاء الله السيمانه نشوف شي طبيب ثاني هنا نكالمي ثاني شويه بشي دواء، على ما ان شاء الله تكون الفلوس ونمشي نطلع عند واحد الطبيب قالوا لي عليه كاين في اكدال في الرباط، نشوفو ديك الساعه نكالمو هنايا بواحد الطبيب شويه، بعدا كيجي ليا شويه كيعطيني شي طريطمون شويه دير ليا قراجتي. ولا العسل مزيان اللي مع هاد الكيسات حتى هويا، واللي كيعرف شي حاجه البنات ديال هاد لي كيس وهذا حتى هو يبارطاجي معايا شي فيديو هكا نستافد منه، راه قهروني والله الصوت كيمشي ليا. يلا البنات عافاكم، ما تنساوناش بلي لايك واحد ابوني وتفعيل الجرس باش نبقى ديما طالعه ليكم. يلا غون بيزو ليكم، باي باي.